أهلا وسهلا فيكم. معي أنا رولا بمطبخي مقلوبة كيتشن. وصفتنا لليوم هي وصفة كتير بيحتاجوها الناس اللي ماشيين على الكيتو دايت أو على أي نوع دايت ومرضى السكري. هي كراكرز بالملح البحري وكراكرز بالشمرة واليانسون. ومثل العادة كل المكونات موجودة بصندوق الوصف، ومنحمي فرننا ل 350 فahrenheit ما يعادل 180 درجة. بالأول راح حط كوب من الموتزاريلا بالميكروويف أو على حمام مائي لحتى يدوب. بياخد معي تقريبا بالميكروويف دقيقة. بكسر بيضة وبخفقها، وبيضة وحدة لكوب الموتزاريلا. طبعا كل ما بنرفع قيمة البروتين بوصفتنا كل ما بتنزل قيمة الكاربس اللي فيها. حطيت ملح البحري الخشن، وبحط طحين اللوز. اللي بيحب يقدر يستعمل الطحين العادي إذا مو ماشي على دايت، بس بطحين اللوز مؤشر نسبة السكر بالدم بيكون كتير أوطى، بينما بالطحين العادي بيكون مؤشر نسبة السكر بالدم أو الجليسيميك اندكس بيصير كتير عالي، وهذا أبدا ما بيناسب الماشيين على أي نوع دايت ولا لمرضى السكري. هون دابت معي الجبنة، برجع بضيفها فوق طحين اللوز والبيضة. فيكن تراقبوا ذوبان الجبنة إذا أول مرة بتعملوها، لأنه بتختلف الحرارة من مكان لمكان، درجة الحرارة والذوبان. هون بعجنهم منيح، وبتعرفوا الجبنة بتعمل مثل العروق، بضل أعجن لحتى تروح العروق وتجانس العجينة. ولاحظوا ما في داعي للسباغول أو السيليوم هاسك ولا الصمغ العربي. عجينة كتير طرية وكتير مرنة بالشغل وسهلة. بقطعها لنصين لأنه بدي أعمل نوعين. طبعا إذا بتزيدوا الكمية فيكم تعملوا أنواع كتيرة بالزعتر وبأشياء تانية. بضيف اليانسون الخشن والشمرة أو البسباس، واليانسون يمكن بيقولوا له النافع، وبعجن منيح النص اللي قطعته. يعني العجينة بتاخد دقيقتين مع ذوبان الجبنة، وتشكيلها بياخد تقريبا 4 ل 5 دقايق. وصفة كتير سهلة. بعجنها برقها عفوا بين طبقتين من البارشمنت بيبر، ورق الزبدة، لحتى تصير معي شكلها مستطيل. طبعا رح يكون شوي صعب، فمو صعب يعني فيكم تقولوا انه بدها اكثر من مرحلة، انه بنشيل الزيادات وبنحطها محل اللي بيكون رقيق. في اشياء مناطق بتكون شفافة ومناطق سميكة، فبناخذ الاطراف وبنحطها مكان المناطق الشفافة وبنرجع بنرق عليها. جبت قطاعة مربعة لأعطي شكل الكراكرز المربع. يعني اللذة انكم تاكلوا شي طيب كتير وصحي كتير. عم شيل الأطراف، رح شكلهم بطريقة تانية، ما بينرمى شي دائما بالوصفات. شوفوا رقتها وشوفوا منظر اليانسون والشمرة ما أحلى. بجيب العود، أي عود خشبي تبع الأسنان أو تبع الشيش طاووق أو أي شي، وبعمل مثل تخريمات بسيطة فيها بشكل خفيف بالتشكيل اللي انتو بتحبوا. يعني أنا ما بشبه المعجنات وهالاشياء هيدي إلا للنحت والرسم، لأنه فعلا بيطلع معنا شيء كتير حلو وبينشط كل الحواس. يعني حاسة الشم، بينشط حاسة اللمس. كمان غير إنه بيسعدنا دائما بالتشكيل وقت اللي بنشوف النتائج. هي خلصتهم ورح حطهم بصينية مبطنة بورق الزبدة، وبصفهم مع ترك مسافات كتير خفيفة بيناتهم. طبعا لأن ما فيه بيكنج باودر أو شي فما رح ينفشوا، بس ستيل أريح. هون عم شكل الزوائد اللي زادت معي، رح أعملها مثل السيجار الصغير، وانتو فيكن تشكلوا على الشكل اللي بدكن اياه. وكل ما غيرنا أشكال كل ما صار صحننا أحلى. ومثل ما بنقول دائما العين بتاكل قبل التم. قطعت بشكل متساوي، وهلا رح اشتغل على العجينة السادة النص الثاني.
نفس الطريقة بعيدة، برق بين طبقتين من ورق الزبدة وبظبط الأطراف محل الشفاف، بزيد بقطع الزيادات وبحطها محل الشفاف لحتى يتشكل معي مستطيل متناسق. بتأكد بإيدي إنه السماكة نفسها، شوفوا شو طلع حلو. طبعا رشيت ملح بحري مثل ما شفتوا، وهون رح قصها باستعمال الرولر تبع البيتزا. فيكن تستعملوا سكين لمثلثات، فيكن تقطعوا دوائر الشكل اللي بتحبوه. كتير لما نرش الملح البحري بيقرش بالتم. طبعا بدكم تنتبهوا على الكميات لأنه الموزاريلا اوريدي مملحة طبعا. وبنعمل نغرزهم شوي شوي بالعود الخشبي اللي عنا أو حتى بالشوكة، وبنحطهم بصينية الخبز مسافات متباعدة. شوفوا ما أحلاهم. حطيتهم على 180 درجة 350 فahrenheit لمدة 10 دقايق. شوفوا ما أحلاه، طالع أشقر ذهبي. طبعا أول ما بتطلعوهم بيكونوا طرايا، كل ما تركتوهم بالهواء كل ما صاروا كراكت أكتر، بيصيروا بيقرشوا أكتر. بتمنى إذا مشتهين أي وصفة تكون كيتو أو للدايت إنكم تكتبوا لي بالتعليقات. وبتمنى الصحة والسلامة للجميع، ولا تنسوا مع الأكل الصحي النوم، الساعات الكافية، والرياضة اليومية والاسترخاء. وبتمنى الصحة السلامة للجميع والاشتراك للي ما اشترك. وشكرا كتير وصحتين.